الحمد لله خويا، والله من demi-finale انا وعدت الجمهور اللي ال coupe ما يبات كان في باجة، وكنت عند كلمتي والراجل بكلمته. الحمد لله يا ربي وفقنا. نشكر اصحابي اللي مع بعضنا كنا يد واحده، والحمد لله يا ربي، وان شاء الله ديما من حسن لاحسن. ونهدي التتويج هذا لعائلتي، لامي وخويا واخواتي وصحابي، وبالمناسبه نهديه لبو محرز بن راجح صاحبي، الله يرحمه وينعمه. والحمد لله يا ربي، ان شاء الله ديما هكا، ان شاء الله ديما فرحانين اخويا. والله اللي تابع في اولمبي الباجي من اول العام يعرف اللي احنا équipe كبيره. الحمد لله، والله كيما حكيت لك، كيما demi-finale في بالي اللي معناها الترجي باش تكون معانا في ال finale، ما معناها لعبنا الند للند. الحمد لله يا ربي، كنا خير sur terrain، استحقينا الفوز، ماهوش بالصدفه اللي قاعدين نربحوا في l'équipe ات الكبار، خاطر نحن زاد équipe كبيره اخويا. هاك ترى اخويا l'envie وكيفاه كنا مع بعضنا. الحمد لله يا ربي، تعب الرجال ما مشاش خساره، والحمد لله يا خويا، الحمد لله يا خويا. بونتو نتصور اغلى بونتو السنه. الحمد لله يا ربي، توجنا بالكاس هذا، وان شاء الله يا خويا كيما حكيت لك، ان شاء الله من حسن لاحسن، ان شاء الله نوري معناها صوره ما خير ديما. والله زاد خذيتها بالساق اليسار، معناها حطيتها في l'opposé. الحمد لله يا ربي، توفيق من عند ربي وما بالصدفه معناها. كاو خويا، الحمد لله. وعدتهم انا من اول العام بال coupe، الحمد لله يا ربي، اليوم انا titré والراجل راهو بكلمته. وكاو l'entraînement تبعتها، والحمد لله كان ظني صحيح. الحمد لله يا ربي، ربي وفقني وماركيت بونتو غالي برشا، وفرح الجمهور كله، فرح الناس الكل تبع الاولمبي الباجي. شكرا. صحيح خويا. نجم الفريق، نجم الفريق. خويا، نكملوا هكا ومازلنا في البطوله، وان شاء الله زاد في البطوله نعملوا زاد خير من هكا ان شاء الله. مهبله بحب الجمهور خويا، بحب l'équipe. ان شاء الله ربي يشفيه وان شاء الله يكون في احسن حال، والحمد لله فرحناهم اليوم، الحمد لله.